بدك تلزمني، شو بك؟ يخرب بيت قلبك شو ما عندك دم، لك احمل عني شوي. لك ليكني حامل، بعدين رايحين على بيت اهلي ولا على بيت اهلك؟ ما شاء الله عليكي، ما خليتي غلط ما حطيتي بشناتي، تحملي، احملي. مرحبا. اهلين جارتنا، يسعد اوقاتك. قالوا لي امتى وقت طيارتكم؟ شو طيارة؟ طيارة شو؟ ما شاء الله عليكي، لك البولمان يا دوب يوصل لراس الضيعة، بعدين بننزل بناخذها مشي، يا اما بناخذ شي طرطيرة. ليك بعت لك الهنا، شلون ما بتقلي لي انه في عندك اهل باليونان؟ بقصد ضيعة من ضيعة اليونان. ليكي انا طالعة انا وقصي لهونيك، اعطيني العنوان لحتى اجي لعندك، نتسلى. خلص حبيبتي، انا بطلت سافر. عن جد عن جد بطلتي تسافري؟ خلص معناتها الله يرضى عليكي، هلا بتطلعي لفوق وبتاخذي الغراض معك لفوق، وهي طنجرة المحاشي، بس ارجع انا بنفرمهم انا وياكي. يلا انا رايح على القهوة، بدكم شيء؟ يا كريم. باي. الله يعينك على حملتهم. ضحورك. ها انا وحظي، هلا حلي لا تطلع يا الله.